عملت طلبية مكياج من SHEIN وحابة افرجيكم شو جبت. بتعرفوني انا حدا بموت على مكياج SHEGLAM، عندي تقريبا كل مكياجهم. اول منتج ال Glow Bouncy Highlighter. اسمعوا، highlighter بس الالوان عندهم مش طبيعية، ليكوا اللمعة، I love it. هذول اشتريتهم من قبل، رجعت وصيتهم بالغلط فرح اعطيهم لحدا. جبت ال foundation stick، وهالمرة واخيرا جبته في درجتي، رح اعمل فيديو لحال عليه. جبت كمان ال Do and Done skin tint. انا كثير بحب foundations SHEGLAM فبدي اجرب ال skin tint. جبت ال Poof Gone full coverage concealer، المفروض انه بغطي اقوى سواد، فجبت درجتين، واحدة منهم مثل ما شايفين كثير غامقة. طلعوا قلم تخطيط جديد، sorry هذا مش الجديد، بس هذا درجة neutral. هذا جديد، المفروض انه بنفخ الشفاف، درجة Blush Hour. جبت ال Afterglow eye tint اللي هو المفروض يكون لمعة لفوق العين. اول اشي العلب perfect. هذول هن على الايد. ليه متحمسة اجربهم؟ انه اذا بتدمجوهن بصير glow زي هيك. جبت كمان collection ال Bubble Bath Dreams، جبت ثنتين، واحدة الي واحدة الكو، مبينة اشي wow. وكمان collection ال Matrix، فترقبوا هاي الفيديوهات. هذا هو، love you.